المره دي بقى المباراه كانت الحرب قبل الماتش ب4 سنين. الحرب دي كانت على جزر الفوكلاند. اللي ما يعرفش فين جزر الفوكلاند، جزر الفوكلاند قدام الارجنتين بالظبط. الفوكلاند تحت الاحتلال الانجليزي. بيسكن جزيره الفوكلاند 3000 واحد. 3000 واحد انجلترا اعتبرت ان هم رعايا اوروبيين، فلازم ان احنا ندافع عنهم، فسابوا بلدهم في انجلترا فوق ونزلوا عشان خاطر يحموهم على حدود الارجنتين تحت. الارجنتين قررت سنه 82 ان لا، الموضوع كده مش واكل معانا يا جماعه، الجزر دي ارجنتينيه ولازم تنضم للارجنتين. وهنا قررت الارجنتين سنه 82 انها تخش الحرب لاسترداد الارض بتاعتها المحتله على ايد انجلترا. في اول ابريل 1982 شنت الارجنتين الحرب على جزر الفوكلاند وضمت جزر الفوكلاند. يوم 5 ابريل بقى انجلترا قررت انها تبعت جيش من عندها لاسترداد الجزر اللي الارجنتين احتلتها اللي هي بتاعتها. فوصل الجيش، وبعد 79 يوم من الحرب والشد والجذب ورايح جاي اضطرت الارجنتين انها تستسلم وتسيب للفوكلاند. ولكن الشعب الارجنتيني ما قدرش ينسى القصه دي. نيجي بقى للنقطه بتاعت الماتش. كاس العالم المكسيك 1986. تحس ان المكسيك كده لما جت تنظم كاس عالم 70 حصلت مشكله بين الهندوراس والسلفادور اتكلمنا عليها. المره دي بقى ايه 86 في مشكله ثانيه ما بين الارجنتين وانجلترا. اي نعم الاثنين كانوا بعيد، ده في مجموعه وده في مجموعه، ما كانوش في مواجهه بعض، ولكن تشاء الظروف ويشاء القدر ان هم يتقابلوا في دور الثمانيه. مباراه مشحونه، جمهور الارجنتين مش قادر ينسى اللي عملته انجلترا، وجمهور انجلترا يمكن مش في دماغه لكن حاسس ان في تربص من جمهور الارجنتين. مارادونا قبل الماتش في التصريحات بتاعته قال المباراه ملهاش علاقه بالسياسه، هي مباراه كره قدم فقط لا غير. ولكن الحقيقه ان المباراه كانت الاجواء بتاعتها باينه شويه من قبل ما تبدا. اضطرت المكسيك انها تامن الاستاد بالجيش وقوات الشرطه من الداخل عشان خاطر ما يحصلش شغب بين الجمهورين. تخيل انت بقى ايه، قوات الشغب منتشره جوه والجيش منتشر بره عشان خاطر ما حدش يحتك بحد. تبدا المباراه كانت بقياده الحكم التونسي علي بن ناصر. المباراه مشحونه. علي بن ناصر حكم عربي، حكم تونسي، اكيد حاسس بالوضع، فعارف ان في قلق هيحصل وفي نوش هيحصل، وده اللي حصل فعلا. ولو جينا نبص على لقطات من المباراه، التدخلات ما بين الارجنتين وانجلترا ما كانتش تدخلات طبيعيه، كان كل واحد داخل مصمم ان هو يكسر اللي قدامه. A Maradona lo molesta el banderín del córner, lo retira fastidiado, en línea le está diciendo a Maradona que no, que de ninguna manera. Maradona viene, le dice, bueno, póngalo a ver dónde patea el córner usted, a ver, yo con este palo no puedo. En línea lo mira como diciendo, pero sos el mejor del mundo, no me compliqué la vida, ¿cómo te voy a dejar tirar el córner sin el banderín? Maradona lo pone otra vez ahí en el agujerito y lo va a pegar de derecho, Maradona no, está enojado, toma una toalla, está colocando otra vez el banderín, se toma todo el trabajo Maradona, el estadio sonríe, Maradona dice el árbitro, ¿y qué querés que haga? ¿A vos te parece que te estoy tomando el pelo? No puedo cabecear, corre Diego. Ahí está Maradona, foul. Foul contra Maradona, le pusieron la mano en la cabeza y Diego se queda revolcando. Yo creo que exagerando un poco la nota. Ahí Valdano, se va Valdano, viene Maradona. لحد الدقيقة 50 مارادونا وصلته كورة وقام عامل كده. براسه ماشي، برجله ماشي، بايده ماشي، يقوم ضارب الكوره بايده مدخلها جول. طبعا في تصريحات مارادونا بعد الماتش قال ان الهدف جاء بقليل من مهاراتي وقليل من يد الرب. شكرا يا سيدي، شكرا يا سيدي على الاضافه، ربنا يكرمك يا رب. تخلص على كده؟ لا، بعدها بقى ب5 دقايق في الدقيقه 55 مارادونا ياخد منتخب انجلترا من نص ملعبه لحد عندهم. صراحه اكلهم النجيله وراه، اللي يقابله يشلفه، اللي يقابله يعمل له كوبري، اللي يقابله يشمسه لحد ما وصل للجون وقام هبدهم الجون الثاني والدنيا ولعت. جول عالمي، الجمله عالميه والهدف الثاني عملوها ثاني وسجلوا الهدف الثاني. هدف مزيكا، هدف مزيكا. انجلترا تسقط، فضلوا عمالين يحاربوا، لكن للاسف كل اللي قدروا يعملوه ان هم يجيبوا جون واحد بس في المباراه. عرضيه عاليه راسيه والهدف الاول. جول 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 جول
الهدف الاول، الراسيه الذهبيه للنجم. انتهت المباراة 2-1. الصحف الأرجنتينية كتبت: إن كان عندكم جيش فإحنا عندنا مارادونا بعون الله. الأديب الأرجنتيني خوسيه لويس بورخيس كتب: مشاجرة بين راجلين أصلعين على مشط. يعني الراجل جاب من الآخر، 2 قرع بيتخانقوا على مشط، حاجة حزن والله. ده كان الماتش الثالث معانا واللي حصلت فيه مشكلة برضو، ولكن كانت قبل الماتش.